ومن أبرز الأحداث في فترته هي المجاعة الكورية ما بين عام 1994 و 1998 اللي أدت لوفاة أكثر من نصف مليون مواطن. بعدها دارت مفاوضات مع الولايات المتحدة الأمريكية بشأن نزع فكرة امتلاك السلاح النووي مقابل الحصول على إعانات لكوريا. لكن مع صعود الرئيس الأمريكي جورج بوش الابن وبعد هجمات 11 من سبتمبر عام 2001 أعلن الرئيس الأمريكي عن محور سماه بمحور الشر كيضم كل من العراق وإيران وكوريا الشمالية. وبعد سقوط نظام الرئيس صدام حسين في العراق قامت كوريا الشمالية بالتفكير مرة أخرى وبجدية للحصول على السلاح النووي. وفي تاريخ 9 من أكتوبر عام 2006 قامت كوريا الشمالية باختبار نووي تحت الأرض لأول مرة. وفي 6 من يناير عام 2007 أكدت الحكومة الكورية الشمالية امتلاكها للأسلحة النووية.